السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على خير رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. بنرحب بكم النهارده معانا في حلقة جديدة من برنامج اوعى تكون منهم. معانا النهارده مع صفة بصفات المنافقين اللي ربنا عز وجل ذكرها لنا. تعالوا نشوف ايه الصفة دي. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. ربنا عز وجل بيذكر لنا في هذه الآية ان من صفات المنافقين انهم اذا قاموا الى الصلاة قاموا كسالى، انهم ناس بيتكاسلوا عن الصلاة. يعني ايه بقى بيتكاسلوا عن الصلاة؟ ناس كتير في دماغها بيتكاسل عن الصلاة دي، يعني بيقوم كده على مهله عشان يروح يصلي وخلص لحدته على كده، هو ده الكسل عن الصلاة. ما يعرفوش ان كلمة التكاسل عن الصلاة دي كلمة كبيرة جدا تحوي انواع كبيرة وانواع كتيرة. النهاردة ان شاء الله عز وجل هنحاول نلخص يعني على قد ما نقدر الانواع دي. اول نوع من الكسل في الصلاة هو كسل عن اداء الصلاة. يعني واحد بيكسل يقوم يصلي، اللي هو العادي اللي كنا عارفين، واحد ان هو جه ميعاد اذان الظهر فمكسل يقوم يصلي الظهر. ده المعنى اللي كل الناس عارفاه. المعنى الثاني من الكسل في الصلاة هو تأخير الصلاة، ان هو يقوم يصلي بعد وقت الصلاة مثلا بساعة ساعتين، او مثلا قبل ما صلاش الظهر يجي قبل اذان العصر ب10 دقايق يصلي، ما صلاش المغرب يجي قبل اذان العشاء ب5 دقايق. فهنا بيتاخر. وده النبي صلى الله عليه وسلم حذر ان في، يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال ان في مجموعه من الاقوام حياته يوم القيامه ربنا عز وجل يكاد يؤخرهم عن دخول الجنه لانهم كانوا بيتاخروا عن الصلاه في الدنيا. فربنا عز وجل بيحذرك، بيقول لك خد بالك ان انت لو برضه بتحافظ على الصلاه بس بتتاخر، ده نوع من الكسل عن الصلاه اللي هو من صفات المنافقين. واللي النبي صلى الله عليه وسلم بيقول لك احذر ان انت ممكن تيجي يوم القيامه تتاخر عن دخول الجنه بسبب ان انت بتصلي بس بتصلي متاخر. النوع الثالث من انواع الكسل هو نوع تقديم امور على الصلاه. يعني في ناس عندهم اخلص شغل الاول وبعدين اصلي، اخلص مذاكرتي وبعدين اصلي، مسافر اما ابقى اوصل ابقى اصلي، لما اروح ابقى اصلي، لما اتغدى ابقى اصلي، لما ايه ابقى اصلي. كل حاجه عنده متقدمه على الصلاه، يعمل كل حاجه وبعدين في الاخر الصلاه. الصلاه عنده دايما في المقام الاخير في كل اولوياته. عنده ساعات يخلص كل حاجه في الدنيا والصلاه تعود للاخر. انما النوع الثاني، النوع الانسان اللي عارف قيمه الصلاه، اول ما يسمع الصلاه يقوم يصلي، الباقي كله يتعمل في اي وقت، يتعمل بعدها مفيش اي مشكله. يبقى اذا من الكسل في الصلاه هو تقديم امور من امور الدنيا والمشاغل الدنيا على الصلاه. طيب هي ليه الناس بتكسل عن الصلاه بصفه عامه؟ الناس بتكسل عن الصلاه رقم واحد بيكون في قسوه في القلب. يعني ايه؟ الانسان اللي قلبه فيه نوع من الايمان بقى متعلق بالصلاه، فاول ما بيسمع المؤذن بيقول الله اكبر بقى نفسه يروح الجامع، فهو اصلا مستني المؤذن يأذن عشان نفسه يروح المسجد. انما في واحد اصلا عنده قسوه في قلبه، هو مش مشتاق للمسجد اصلا، فسمع الاذان زي ما سمعوش عادي يعني. فاذا اول مشكله بتخلي ناس كتير جدا تكسل عن الصلاه مشكله القسوه اللي في القلب. طيب والقسوه اللي في القلب دي بتيجي منين؟ بتيجي بقى من قله الايمان، من قله سماع القران، من عدم مجالسه الصالحين، من القعدات اللي فيها غيبه، فيها نميمه، فيها معاصي، فيها ذنوب، فيها كذا فيها كذا. كل الامور دي لو اتصلحت انت تلقائيا هتلاقي قلبك بيتصلح، فتلقائيا هتلاقي اول ما تسمع الاذان تقوم تصلي، تلاقي الموضوع بالنسبه لك بقى عادي جدا. ايضا من الحاجات اللي للاسف بيعمل قسوه في القلب الاستهتار بقى بالايه؟ بالصغائر. يعني الذنوب الصغيره تلاقيه مش فارق معاه، فالذنوب دي تقعد تتراكم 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 لحد ما تحط زي طبقه كده على قلبه. فالطبقه دي تخلي فيه حاجز بينه كده وبين الاذان، بينه وبين الصلاه، بينه وبين الخشوع في الصلاه. فتلاقي الاذان بيأذن وهو مش فارق معاه عادي. تلاقي مثلا يروح يعني يحضر خطبه الجمعه، شايف واحد بيتكلم وهو ولا فارق مع الراجل ده بيقول ايه اصلا، ولا في كلمه واحده من الراجل قالها اثرت فيه. يبقى اذا كل الامور دي بتفرق. ايضا من الامور اللي بتخلي ناس كتير تكسر عن الصلاه فكره طول الامل، ان هو دايما عنده اعتقاد لسه بدري مفيش مشكله، لسه قدامنا ساعتين على الصلاه اللي بعدها، يا عم انا لسه شاب اكبر وابقى اصلي، انا لما اروح الحج ابقى اصلي الصلاه هناك مش عارف ب 100,000 صلاه. ان هو دايما عنده طول امل ان لسه في وقت لسه في وقت لسه في وقت. طب انت عرفت منين لسه في وقت؟ هو حضرتك ما تعرفش انك ممكن تموت الوقت اهو؟ اه والله العظيم.
حضرتك ما تعرفش ان في نوع ربنا عز وجل قال بران على قلوبهم ما كانوا يكسبون، ان انت ممكن توصل تعصي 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 لحد ما توصل في مرحله ان خلاص ربنا عز وجل يطبع على قلبك، تيجي انت اصلا تحاول بقى ترجع تتعبد ما تعرفش. خلاص للاسف انت وصلت لمرحله انك ضيعت نفسك. يعني زي ولا المثل الاعلى زي المريض كده، اللي في بدايه المرض ممكن ياخد دواء يعالجه، المرحله الثانيه ممكن ياخد دواء بس فتره اطول يعالجه، المرحله الثالثه الرابعه ممكن يوصل لمرحله خلاص ما عادش في دواء بيجيب نتيجه، خلاص خلصت بقى، ما عادش في اي دواء. تلاقي كل الاطباء يقول لك كل حاجه مش هتجيب نتيجه، عملنا عمليه مفيش فايده، هنديله دواء مفيش فايده، هيعمل كذا مفيش فايده. فللاسف انت مستهتر بالموضوع ده، وممكن يجي عليك وقت خلاص يبقى بقى في ران على قلبك ما عادش في فايده. فبنقول لك احذر، ما تستهونش بالصغائر دي، وان انت مكسر عن الصلاه بقالك شهر واثنين وسنه واثنين وثلاثه، لا احذر. ربنا عز وجل بيقول ايه؟ اخذناهم بغته، يعني ممكن وانت قاعد ربنا عز وجل يقبض روحك، هتعمل ايه ساعتها؟ هتقول له يا رب انا كنت فاكر لسه هعيش كام سنه عشان الحق اصلي. ربنا عز وجل يعني ذكر في القران ان الموت ياتي بغته، فعملكش حجه تقول ما كنتش اعرف ان الموت بيجي فجاه، لا انت عارف، وعارف ان انت ممكن تموت دلوقتي، وعارف ان ممكن تكون دي اخر فرصه ليك، ودي اخر صلاه ليك، وده اخر يوم ليك. فاللي مكسل على الصلاه مستني ايه؟ ايه اللي مضمنك انك هتعيش لبكره عشان تستغفر ربنا سبحانه وتعالى وتتوب من اللي انت بتعمله وانت بتصلي بكره؟ ضمنت ان انت هتعيش لبكره. فاذا لازم تشيل من قلبك فكره ان ايه لسه قدامي فرصه، لسه في مهله. لا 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 لا، مفيش اي مهله ولا في حاجه تضمنك ان في مهله ولا اي حاجه. من الامور اللي بتخلي الناس تكسر عن الصلاه هي فكره النظر الى ما هو دونك في العباده. دي للاسف موجوده عند ناس، عند كتير من الشباب، ان هو دايما بيبص للناس اللي تحت منه. يعني ايه؟ بيجي يبص مثلا هو ما بيصليش، بس شايف واحد تاني صاحبه مثلا ما بيصليش بس بيشرب مخدرات وبيشرب بيره وبيعرف بنات وايه وايه، فتلاقي الشيطان يدخل له كده، يا عم انت احسن من فلان، انت على الاقل ما بتصليش بس انت لا بتشرب مخدرات ولا بتسرق ولا بتعمل. فيدخل في قلبه كده شعور ان انت ايه، انت كويس، ما تقلقش انت تمام، يعني انت ما فيش اي مشكله، مع ان انت في كارثه من موضوع الصلاه ده. فما تقعدش تبص للأسوأ منك. ليه يا عم؟ طب ما تبص ان في شاب تاني برضه في سنك وما شاء الله عليه محافظ على الصلاه، ختم القران، خد اجازه، إيه، بيصلي بالناس دلوقتي امام، بيتعلم، شاطر في دراسته، شاطر في جامعته، بر بوالديه. بص للناس دي. اشمعنى بتبص بس للمثال السيء اللي انت مركز معاه، الولا البايظ واللي بيعمل واللي بيسوي، وانت بصل صاحبتك اللي مش لابسه حجاب واللي بتعمل واللي بتمشي مع ده وبتروح مع ده، مش شايفه غير دي؟ مش شايفه في صاحبتك التانيه اللي ربنا عز وجل انعم عليها بالحجاب والنقاب والحفاظ على الصلاه والحفاظ على دروس المساجد وتعلم القران وبتطلع الاولى في الجامعه بتاعتها؟ اشمعنى ما بتشوفيش دي؟ اشمعنى شايفه بس صاحبتك دي، وشايفه بس صاحبتك اللي الحدت وصاحبتك اللي كذا، فبتيجي تبص تقول ايه ده انا كويسه؟ لا انت مش كويسه ولا حاجه، انت في كارثه، انت في مصيبه، انت ما بتصليش. فاذا فكره ان انت تبص دايما للامثال السيئه دي هتحبطك وهتقلل من همتك، وطول ما انت فوق هي هتشدك لتحت. فبص دايما لمثال عالي عشان توصل للمثال ده، ما تقعدش تبص لمثال قليل. ولو فيك الصفه دي حاول بسرعه تغيرها لئلا تقع تحت بند المنافقين. نعوذ بالله ان نكون منهم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.